اهلا ومرحبا بكم في القناه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هذا الفيديو درته للاخوات اللي كيراسلوني بزاف في الخاص بشان فينتد، التطبيق اللي كنستعمل اللي كنبيع فيه الحوايج المستعمله دوكازيون، اولا المكياج اللي عمرني ما استعملته، اولا الروايح، اي حاجه عندكم في الدار تقدروا تبيعوها وتستافدوا منها. هذه شحال مثلا الحوايج كنت كنديرهم في واحد الصاك بوبيل عزكم الله، وكنحطهم اللي بغى ياخذهم، اولا كتديوهم لي غيستو دو كور، كل واحد وكيفاش وشي مرات كنصيفطهم من المغرب كيتقاموا عليا غاليين الكيلو. فسورتو لا كانوا الحوايج هكا ما غاديينش يجيو قد شي حد كتعرفوه اولا شي حاجه هكا، فتقدروا تبيعوهم تستافدوا منهم، واخا غير 1 اورو 2 اورو، هذيك 2 اورو 1 اورو تدخروها اولا تشريو بها شي حاجه اخرى. وهاد لابليكاسيون هي احسن وحده كاينه في السوق. كانوا داروا اون ايميسيون في التلفازه، جو بونس ليميسيون سميتها كابيتال، وهضروا على فينتد، هضروا على شوبيون. فانا اليوم ما غاديش نهضر على شوبيون، مره اخرى غادي نعاود ندير لكم فيديو، واخا راني ديجا درت فيديو. فالتطبيق ديال فينتد كتحملوه، غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، كتحملوه وكتحطوا فيه التصاور ديال داكشي اللي بغيتو تبيعوا، حوايج، اكسسوارات، يعني خاتم، ساعه، اي حاجه، مكياج، عطور، برودويات ديال البوتي، الحويجات ديال الولاد الصغار، ديكوراسيون صغيره، مثلا شي بتيت بواط اولا كادر صغير، دي كوسان، لو لانج ديال لو لي ديال لا طابل، الغطا ديال الطبله، شي حويجات بحال هكا. المهم نتوما غادي تشوفوا غير تدخلوا لابليكاسيون غادي يبان لكم شنو الناس كيبيعوا في لابليكاسيون. فاليوم غادي نوريكم اكزاكتومون كيفاش كدوز لا فونت. هذا هو الحساب ديالي في فينتد، ما عرفتش واش غيبان لكم. هذا هو الحساب ديالي في فينتد البنات. هذا هو الكونت ديالي، وهادو هما التصاور ديال البرودويات اللي حاطاهم للبيع. الاغلبيه البرودويات اللي ما استعملتهمش اولا ما جاوش مع البشره ديالي، مثلا كيكون شي لون ديال العكر ما جاش مع اللون ديال لابو ديالي فكنبيعو، ولكن ما استعملتوش، مجرد سواتش. فهادو هما البرودويات اللي حاطه انا للبيع. وهنايا غادي يبان لكم اللي ديجا بعت لتحت، بلاتي مثلا هادو اللي في الخضر كلهم ديجا بعتهم. واصلا هنا في الكونت ديالي غادي يبان لكم غادي يبان لكم العدد ديال لي فونت اللي درت من نهار بديت. هنايا غادي يبان لكم 37 ايفالواسيون، يعني درت 37 فونت لحد الان. كتحطوا لي برودوي بحال هكا، حاولوا انكم ماشي ديروا غير حاجه وحده وتبقاو تسناو، الا عندكم 3 ولا 4 الحاجات حطوهم. فينتد باش تبيعوا دغيا خصكم ديما تحطوا شي حاجه جديده، ولا شفتوا الحاجه ما تباعتش واحد المده مسحوها وعاودوا حطوها وحاولوا تنقصوا الثمن، يعني خصكم ديروا الاثمنه اللي تكون شويه مغريه. ودائما مثلا الحاجه بغيتوا تبيعوها ب 10 اورو حطوها ب 12 اورو، لحقاش الاغلبيه ديال الناس اللي كيبغيو يشريو كيطلبوا منكم انكم تنقصوا لهم واحد 1 اورو ولا 2 اورو. فمن الاحسن باش تبيعوا بداك الثمن اللي بغيتو دائما ديروا 2 اورو ولا 3 اورو زايده. دونك هذه نصيحه. فملي كتحطوا البرودوي بحال هكا، شي واحد مثلا عجبو هذا البرودوي غيشريه. انا غادي نوريكم برودوي بعتو البارح في الليل، كيجيني ميساج كوم كوا راه تباع بلاتي، اللي هو هاد الغسول ديال اليد اللي ما استعملتوش وما غاديش نستعملو، فقلت غادي نحطو نبيعو. بلاتي نقلب عليه، هو هذا تباع ليا البارح. هاد البرودوي هذا ديال اليدين سي ان نيتويون و اكسفوليون او ميم طون. انا كنت حطيته ب 10 اورو، ولا بيرسون قالت لي تنقصي ليا خليته لها ب 8 اورو شراتو. منين كتشريه اوتوماتيكمون كتجيك هاد اللعيبه تيليشارجي، كتكليكيو عليها كيمشي لكم لو بوردورو اللي غتصيفطوا به الكوليه، كيمشي لكم لادريس ميل اللي حليتو بها فينتد. دابا انا ديجا درتها، دونك غير كدوز لا فونت، كتفاليدا لا بيرسون، كتخلص لي فري دو بور، كيجيكم ميساج كوم كوا راه فلانه شرات لو برودوي، كتكليكيو على تيليشارجي. انا ديجا درتها، كيجيكم ان ميساج فيه لو بوردورو. من بعد كتمشيو للبيسي ديالكم، كتمشيو لو بيسي وكتيليشارجيو البوردورو اللي هو هذا، يعني كتيليشارجيو في الدار عندكم وكتقطعوه. هذا البوردورو مكتوبه فيه 0 اورو، يعني ما تخلصوا حتى شي حاجه. ها هي كتبان لكم، و راه دايرين لكم لي بوانتيي باش
باش تقطعوه، يعني غير باش نوريكم البنات اللي عمرهم ما استعملوا فينتد، لان كيجيوني بزاف اسئله خصوصا في الفيسبوك. دونك هذه هي اللي غتصيفطوا بها مجانا، كتمشيو كتصيفطوا في البوان غولي، وهذه كديروها لداخل مع الكوليه. يعني هذه لا في حاله ما اذا غلطتوا شي مرات وطبعتو، يعني انت كنتو كتبيعوا بزاف، شي مرات كنبيع 3 كولي في النهار ولا جوج، باش الا غلطتو لا بيرسون ملي كيوصلها البرودوي كتعرف بان هذاك كان مرسول لانسانه وحده اخرى، وكتقدر تكونتاكتي فينتد وكيصيفطوا ليها باش تصيفطها ليها، اولا هي كتقدر تصيفطها. 8 اورو باقي مسدود. ها هما غتبان لكم ديك اللعيبه ديال السيكوريتي، ما عمرني ما حليتو. دائما في الديسكريبسيون ديال البرودوي كتبوه، بحال دابا غديروا شي كسيوه مقطعه ولا فيها شي طاش ديال جافيل اولا هذه كتبوها باش الانسان ملي كيشري ما كيتشوكاش ملي كتوصلوا الحاجه. دونك بالنسبه لي كولي ديالي انا الاغلبيه ديال الاحيان ملي كتكون حاجه كبيره كنعاود الروسيكلاج ديال لي بواط اللي كنشري اولا كنتوصل بهم. مثلا شريت هاد الكوفري هذا ديال القرع د الماء والكيسان، حتى في الطبيب مثلا نبيع شي تريكو اولا سروال اولا دي باسكيت، فغادي نديرهم فيها هي، ما غادياش نرميها دائما. فهكا يعني كديروا الغوسيكلاج او ميم طون كتعاودوا تستعملوا الاشياء اللي عندكم في الدار. هنا كنت وصلت بواحد لوكولي خليته بهذا الشيء ديالو وكاو نبيع شي حاجه. سينون تو سكي روج ا ليفر ماكياج اولا هذا البرودوي هذا، فكاينين هاد لي زونفلوب ا بول هادو كيتباعوا في اكسيون ارخص ما كاينه في السوق، كنصحكم تاخذوهم. 1 اورو فيها 3 ولا 4 الكبار، وكاين الحجم الصغير حتى هو عندي كيديروا 1 اورو. الحجم الصغير فيها 5. هاد لي زونفلوب ا بول فيهم واحد البروتيكسيون صغيره شويه قاصحين، فهادو تقدروا تصيفطوا بهم. انا كنصيفط فيهم دائما فينتد وما ما كيوقع والو، ما كيتحلوا ما حتى شي حاجه. غادي نوريكم كيفاش كنانفلوبي الكولي باش نصيفطو. وحاجه اخرى، حتى ملي كتصيفطوا لديك لا بيرسون كيعجبها الحال انها توصل بكولي نقي ومقاد وتقدر تعاود تشري من عندك، وهذا الشيء اللي كيوقع ليا. دونك خذوا بحال هادو راهم كاينين في اكسيون، كاينين في دوطخ ماغازان، غير علاش قلت لكم اكسيون حيت سي موان شير. دونك لو برودوي هو هذا اللي غادي نبيع. يعني نتوما بدعوا في لومبالاج، انا كندير ستامبل كيكونوا عندي الورق ديال اللي كنتوصلوا بهم في البواطاليط ديال لا بوب، حتى هما كنستعملوهم البنات، كنأومبالي فيهم البرودوي. دابا ما عنديش حتى شي بوب، غادي نستعمل ورقه بيضاء وغادي نونغوليها في هذه الورقه هذه، يعني باش كتعطي زعما راكم صيفطوا البرودوي وراكم الفو لو بروتيجي اون فيت، باش تحافظوا عليه في الترونسبور وكيمشي في امان الله وحفظه. صافي غير بهذه الطريقه هذه، حاجه توت سامبل. وغادي ندير عليه واحد السكوتش، يعني كتعطيو العنايه للكولي ديالكم، حتى لا بيرسون ملي كيوصلها كتقول هاد البيرسون هادي يعني البرون سوان من لي كولي ديالها، انا عاود نشري من عندها. غادي ندير ليه واحد لا سكوتش هكا باش ما يتحلش، وغادي ناخذ لو كولي ديالي غادي نحطو في الكوليه. وما ننساش هاد الورقه هذه اللي فيها لادريس لا فيش دو ديستيناتير، وغادي نديرها هنايا. هذه بكاو وقع شي غلط، مي اغلب الاحيان لحد الان عمر ما وقع ليا شي خطا. كنحاول ملي كيجيوني لي كولي كل وحده نحط الاسم ديالها وشنو شرات. وهذه صافي دابا الكوليه ديالي ها هي درت كلشي لداخل. غادي نحيد هاد اللعيبه ديال البروتيكسيون اللي كاينه هنا، ها هي هنايا بهاد الطريقه هذه. الغرض ديالي ماشي نوريكم كيفاش تسدوا لونفلوب، مي هنا راها مسدوده مزيان. مع ذلك كنزيد ليها واحد السكوتش، ما عرفتي الترونسبور هذا و لي ليفغور ما تيتبدلوا. نحاول نحط السكوتش، السكوتش كذلك باش كيتقام عليا رخيص كندير فيه قام عليا رخيص. كناخذ ديال اكسيون كيدير 70 سنتيم. ممكن تاخذوا هذا ترونسبارون اولا الاخر اللي تيكون في اللون البني. المهم السكوتش يكون غليظ. دابا الكولي ديالي ها هو واجد. غادي ناخذ هذا البوردورو اللي امبريميتو، يعني خص تكون عندكم امبريمونط في الدار
ويكون عندكم لونغ يعني تقدروا تامبريميو بها. واهم حاجه في هذا البوردو هذا راه كيكونوا كاتبينها في فينتد، هاد لو كود بار ضروري كيبين، ما ديروا فوقو لا سكوتش لا حتى شي حاجه. يعني انا غنلصقو غنونكادريه بالسكوتش، وهاد البلاصه هادي ما خصهاش تقاس بالسكوتش نهائيا، لان الليفرور ملي كيبغي سكاني الا كان فوقها السكوتش ما كتبانش، فيقدر ما يبقاش يصدع راسو وما يدوز لكمش الكولي ديالكم. دونك غادي نسكوتشيها هكا بلا ما نقيس لو كود بار. هادشي ما كياخذش مني حتى 5 ديال الدقائق. ملي كيكونوا كتبيعوا الحوايج حاولوا انكم تسبنوهم. غادي ندير هاد الجهه هادي ومن الجهه الاخرى. ثم الجهه الاخرانيه اللي بقات ليا فوالا بهذا الشكل هذا. صافي الكولي ديالي ها هو واجد. صافي غادي نديه وغادي نحطو في لو بوين غولي. لو بوين غولي كيعطيكم واحد لو تيكي فيه واحد لو نيميرو، هذاك كتحتفظوا به. غادي نوريه لكم. هادو غادي نشوفوا عندي بزاف، كل مره ملي كنصيفط كنحتفظ به حتى كتوصل لا بيرسون بلو كولي عاد كنقطعوا. المهم انا كنبقاو عندي مجموعين. هادو كيكون فيهم النيميرو ديال لا كوموند ديال لا ليفريزون ديالكم سويفي، كتقدروا تشوفوا به فين وصلات. واصلا هذا خصو يبقى عندكم هذا البروف بانكم حطيتوا الكولي ديالكم في لو بوين غولي، باش السيده الا بغات تقول بانها ما توصلتش به ولا شي حاجه، المهم كيكون عندك اون تراس وكتكون عندك هذه الورقه هذه. واصلا فاش كتحطي الكوليه كيجيك ميساج فينتد بانك راك حطيتيه راه اونفويي، ومنين كتوصل لو بوين غولي ديال لا بيرسون اللي شرات كيوصلك ميساج انه راه وصل تما. ومنين كتسلم هي لو كولي نفس الشيء كيوصلك ميساج، حيت اشاك فوا كيتسكانا الكولي هاد لو كود بار كيتسكانا في لو بوين غولي، فانت كيوصلك الميساج وكتكوني عارفه. اون فوا كتعرفي بانها تسلماتو ماشي غير وصل لو بوين غولي، ديك الساعه هي كتدخل وكتقول كتكونفيرمي بانها توصلت بالكولي وكل شيء مزيان، وكدير لك اون ايفالواسيون. انا غادي نوريكم كيفاش. نوريكم شي وحده توصلت به البارح مثلا. ميساج مثلا هنا بعت شي حاجه ب6 اورو، لا بيرسون كنوصلها وكل شيء. منين كيوصلها كيجيني ميساج كيقولوا لي راه لا بيرسون راها توصلات بالكولي ديالها. كنتسنى واحد شويه كنسولها كنقول لها بيان غوسو، كتقول لي صافي. هي كتمشي وكدير لي اون ايفالواسيون، يعني كتقيم لي هاد الطريقه ديالي في البيع وداكشي وصله هو هذاك بان ما كاين لا اغناق لا حتى شي حاجه. وكتجي هنا ليفالواسيون هما هاد النجيمات، الناس اللي كيشوفوهم كيقولوا هاد السيده راه معقوله. يعني الناس كيكتبوا لك شنو، بحال دابا هاد لا بيرسون كتبت لي فوندوز او توب hyper réactif, à l'écoute, sympathique et article conforme et livraison très rapide. Je reviendrai sans hésitation. Merci pour tout. يعني هاد لي ميساج اللي كيخليوكم الناس اللي تبعتو وشريتيو معاهم مزيانين، كيساعدوا اون اوتر بيرسون انها تشري. حيت كاين الناس اللي يقدروا يصيفطوا لك البرودوي مقطع اولا مهرق اولا مفتوح، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. فهاد لي زيفاليواسيون اشاك فونت الا نسات البيرسون ديرهم لكم ضروري خصكم الا نسات ولا ما بغاتش، يعني كدوز 5 جور فينتد هو اللي كيدير لكم اون ايفالواسيون اوتوماتيك. دونك هنا لا بيرسون دارت لي اون ايفالواسيون، وحتى انا باش نساعدها كندير لها ايفالوي. حتى انا حطيت لها اون ايفالواسيون باش الناس هي درت لها اون ايفالواسيون كاشتوز، ولكن الناس يقدروا يزعموا. خليت لها ميساج 20 au top, sérieuse et rapide, je recommande à 1000%. يعني هكا باش كتعاونوا مع بعضياتكم. هادشي اللي كاين. اون فوا لا بيرسون كتكونفيرمي ان كلشي اوكي، فينتد كيصيفط لك ميساج راه غندوزو لك لي 6 اورو ديالك كيبقاو عندك هنايا في الكونط. انا غادي نوريكم. انا يلاه درت واحد الفيغمون غير هاد اليومين، هاد السيمانه كانت شويه القضيه زوينه. غادي نوريكم شحال عندي في الكونط.
اب بلاتي كيفاش كنمشيو للكونط. ها هو بروفيل هو هذا. ها هي بورتموني غادي يبان لكم فيها 33 اورو. 33 اورو اللي عندي دابا في لابورتموني ديالي، وكنتسنى توصلني 10 اورو 50. 10 اورو 50 فيها هنايا جوج ديال الكليات اللي باقي ما وصلوش. اون فوا كيوصلوا كيدخلوا مع 33 اورو. سوا هاد الفلوس اللي كتكون هنا كتشريو بها شي حاجه نيت من فينتد، سوا كتدخلوها الكونط ديالكم كدوزكم في 24 ساعه صافي. هادشي اللي كاينه. هادو هما كاع لي فونط اللي درت في فينتد. 5 اورو 7 اورو 6 اورو. ها هي دوزتها شحال دوزت هاد المره 79 اورو، يعني بلا ما نخبي عليكم اللي بعت في فتره سيمانه ولا 10 ايام. فكانوا دي تروك اللي كنت غير غنرميهم عمرني ما استعملتهم، فبعتهم. بعت واحد المونطو كيجيني صغير، يعني بلان تروك تقدروا ديروهم. فوالا كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكونوا استفدتوا منها، وان شاء الله انتظروني في فيديو خاص بتطبيق شوبيوم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.